تمشي؟ اي باش نمشي. قلنا خاطر استنفذت كل وسائل السلمية والصي توا مع الوضع كورونا يا صي خويا 10 ملايين راه ملايين 100 لا 200. مش نستجدي حقي. لا حقك طبعا حقك. اي لا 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 ما يضيعش حقك يبدا وراه. نحب ناخذ نصدقوا ça va انا اموري هذيك خاطر عرقي ومن وقتي ورقص وهكا خاطر شيء خلي ميرسي على الماء. تفضل. به ال cachet نتاعك يقولوا parmi الاعلى. يا عادش بيه. انا عندي عباد ورايا، عندي background نتاع تاريخ فني وعندي جمهوري. عندك جرأة تقول قداش تطلب على عمل درامي؟ لا ça dépend العمل قداش فيه من جهد، احنا نخدموا بالنهار كل مقاول كل بناء قداش من jour de tournage. نهارك 5000 دينار تقريبا. ça dépend اي كيك وصل. انت وجورج كلوني presque كيف كيف. لا لا ما لا علاقة. اقل جورج؟ لا لا يا خويا انا فيصل بالزين ما تقارني بحتى حد. به فما ناس يخلصوا اكثر مني برشا. في تونس؟ اي في تونس يا اخي. انا باش نخلص كيما كمال تواتي، انا باش نخلص قد منى نور الدين، انا باش نخلص قد فتحي الهداوي، انا باش نخلص قد رؤوف بن عمر، احمد الاندلسي. لا عاش خويا احمد الاندلسي خويا صغير يتسمى. يقول على cachet في تونس. ما يسالش ينجم يكون راهو هي négociation راه. اي معناها ناقش راه فما ممثلين ويقول لك انا خويا نخدم بلاش. انا متبرع انا متطوع حر، هذيا ما فيهاش barème. والله لو كان نفركسوا على قداش يخلص الممثل وفلان قداش يخلص، كان جينا عملنا قوانين تحمي الممثلين من ال rediffusion اللي ما عندناش droit d'image راهو كان خير. والله كان نشوفوا ونفركسوا تو اخزر وضعية الفنانين. je dis bien فنانين راهو يجمع نجمع الكل، راهو مسرحيين وممثلين والموسيقيين والكل كل ما هو ثقافة. اخزر الوضعية في هذا هو العالم الكل توا فما بالك الفنانين. ترى خلينا نعطيك الامكانية انك تشوف روحك في عمل درامي في اللي تعداو على القليلة رمضان السنة. قل لي انا هو العمل اللي ترى فيه روحك، انا باش نسمي لك بعض الاعمال، قل لي تنجم تكون موجود فيه وتعطي الاضافة نعم ام لا، ومش اجابه بربك الدبلوماسية. اي عمل نعطيه اضافه وكل في هذايا supprimer corbeille ما عنديش انا نجاوبك طول خاطر ما نخاف من كلمة ربي. تفضل تفضل. نوبه اثنين. Oui كنت نجم تكون فيه. نجم كنت نجم نضيف فيه ونعمل plus. كان كلموك مثلا يقولوا لك نحبوك تحضر معنا في بعض الحلقات. علاش لا؟ ومجانا. اي ça dépend ال projet est-ce que هو معمول مجانا ولا لا. انا خدمت في des projets de fin d'études نتاع طلبه باش يتخرجوا سينما وغيره وخدمت بلاش. معناها normal هذاك. ما هذايا باش تجي تقول لي spot publicitaire اما راهي كورونا، عليك باش تبيع انت فريجيدير باش تبيع تلفزه باش تعاون المواطن تقول له كورونا باش نقص لك في السوم، معناها هذيك c'est commercial فلوس. باهي نوبة مانيش صغير. نوبه كنت نجم تكون فيه وتضيف فيه. اي oui علاش لا؟ وحبيت تكون فيه ولا؟ والله شوف كل عمل ناجح تتمنى انك تكون فيه، نكذب على بعضنا. اي قول لي حبيت ولا باش اي ماذا بيا حبيت ونحب، ماذا بيا كان يتواصل، ماذا بيا كان بوشناق، ولو انه لو كانت عندي تجربه انا وبوشناق كنا باش نعملوا فيلم، كان باش نعمل فيلم وعيطنا وحكينا بالكدا وكل، ما توجه الاتجاه اخر ولا يخدم مسلسلات كذا، ربي يوفقه وهو ناجح عمل فيلم ناجح زاد ما شاء الله عليه. دشره دشره ولو اني عندي بين الظفرين شوية كلام زايد في الدشره كانوا تنحى خاطر الكلام زايد ما يجيش الاضافة الفنية. هذا رايك؟ احتراز معناها احتراز صغير. به اولاد مفيدة خمسة. انا نكذب لو كان نقول لك تفرجت فيه الكل متسلسل باش نجم نقيم، ما نجمش نقيم عمل وانا تفرجت فيه الكل. حبيت تكون فيه؟ Techniquement خدمة طيارة. حبيت تكون فيه؟ Peut-être. ما تعرفش؟ علاش ليه؟ انا artiste نجم نكون في اي بلاصة. به انا ممثل oui نجم كنت نجم نكون فيه. مسلسل 27 تاع الوطني. Il m'a déçu الحقيقة. على خاطر مربوط بالجيش الوطني، لو كان حاجة اخرى يمكن نقول لك ظروف وكذا وكل، اما ما نعرفش عندي انا ولد كشافه وما نعرفش غيور هكا على شوية معناها صحيت. ماذا بيا لو كان اكثر واقوى وكان ينجم يكون، على خاطر مشكلتنا رانا نتفكروا رمضان ليلة صلى الله. يا اخي رمضان باش يبدل، رمضان جاي بقدره ربي مادامنا حيين، نحضر له خويا من الاول. حبيت تكون فيه ولا؟ حبيت تكون فيه ولا؟ الحقيقة الحقيقة لا لا لا. باهي الحجر الصحي سيت كوم القناة التاسعة. لا لا شوف أنا مانيش معاك سيت كومات اللي ياسر خفاف ياسر هي هكا وتك تك لا. و d'ailleurs عيطوا لي قبل في حاجة من النوع هذا قلت لهم لا. بالعاني غليت في ال cachet باش من حاجة من النوع هذا شنو يعني هالنوعية الجديدة نتاع le comique le nouveau comique. شنو العمل؟ ما نحبش نذكر ال comique، اتعدى في الحوار التونسي قبل معناها ça fait 3 ans ولا 4 ans. أو شيء دنيا أخرى حبيت روحك تكون فيه ولا؟ لا لا ما تراش روحك لا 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 هاكا فما سبيدي ربي يعاونو. معناها هو يفضل يكون هكاك. انا مانيش فرد style. انا من قريت بدني انا نستغله فيه ك comédien، ويلزمني نستغله ك acteur وك comédien، mais للدرجة ذيك لا. تفهم فيا وين نحفر انا؟ voilà، غادي انا غادي. واضح. انا عيطولي في la guerre des étoiles وفرحت برشا، وحتى كنت كان قلت انت ما حتى بلاش نخدم، ولو اني قالوا لي باش تخلص cachet رائع. كبير. كبير. لكن كي سالت c'est un petit rôle ولا figuration متعديه، قالوا لي هي figuration، واحد حاجتهم بقزم مدري شنو باش يلبسوا. قلت لهم هكا برا تمشيو تلقاو اقزام عاديين تنجم تستغلوهم، ياخذوا شوية فلوس وربي يعينهم. انا ماهوش rôle de comédien. مش غادي. والله العظيم. واضح. la guerre des étoiles. واضح. ريتني وين نمشي. عمل واحد يمكن يحلم. ما يهمنيش نخدم، صحيح، انا ما يهمنيش نخدم، انا يهمني وين قيمة العمل وين قيمته وين تكون. بعد العمر هذا الكل وال succès هذا الكل باش نجي انا نخدم n'importe quoi على خاطر الفلوس؟ به، خلينا نتعداو tout de suite للفقرة الثانية في الحوار، فقره شهرية شويه، الوقت قاعد يداهم فينا. الله غالب، الله غالب، الله غالب. ان شاء الله مرة اخرى نعاودوها، ان شاء الله نعاودوها ان شاء الله. La vie en rose. La vie en rose. فقره.